انا كون حيدتوا لي يديا ونقدر نتنازل، ولكن باش تحيدوا لي الوالده ديالي راه تسببتوا لي في الدمار، في المرض. انا تابعاهم حتى الغدا امام الله، حيت سبوا لي في الطلاق، في المرض ديالي. انا واش كاين شي واحد كيسولني انا باش كنعاني؟ كلينيك لحوني فيه، منين عرفوا الوالده غتحيد هربوا وخلوني. حتى لو تحيدت لي اليد الرجل كنقول الحمد لله، الحمد لله ان الوالده تحيدات. سيدنا انا مزوقه لك في صحيحتك وفي وليداتك، شوف فيا انا عييت من طلبك، وسي الحموشي كنقول لك الله يرحم لك مويتك، عييت من طلبك. انا نهار اللي قالوا لي مدير الامن دخل في الملف ديالك فرحت. السلام عليكم، انا كوثر من مدينه المحمديه. مشيت نولد وقع لي خطا طبي اللي بسببه تحيدت لي الوالده ديالي، تعرضت الاهمال، طراو داروا فيها هذا خطا طبي اللي بسببه تحيدت لي الوالده ديالي. كانت الدعوه ديالي مع مولده وبنتها، بنتها ما كانت لا مولده، ما كانت حتى شي حاجه. بنتها كيفاش ولات كتولد، كيفاش خداو الوراق، كيفاش دغيا ولات هي دخلوها بداكشي التوليد، ما فهمتش. حيت انا منين كنت باغا نتبع معاها الحمل ديالي وداكشي، قالت لي انا ما كنولدش وما غنولدكش، انا راه الحاجه اللي غتولدك، والله شاهد عليا. قالت لي راه ماما اللي غتولدك، انا غير كونسلطاسيون. انا لا جاو عندي الناس راه غنعطيهم نفس الكونسلطاسيون، غنولي انا ساج فام. ديري هذا، ما ديريش واحد البرودوي، ما ديريش بيتادين، هادشي اللي كاين في الكونسلطاسيون. التلفازه انا في الاول ملي كنت كندير عندها التلفازه وداكشي، كانت كتقولها ليا وكتعاود تقولها ليا، كتقول لي كوثر انا غنتبع معاك هادشي والولاده ما كنولدش. انا بصراحه قالت لي هي كدير التلفازه والكاتبه كتقلب كتعبر الوالده شحال محلوله، يعني اللي كديروا الكاتبه اكثر مما كديروا بنت المولده. صافي تنهار الولاده كنتفاجئ، مشيت نهار 30 في شهر 9 2017، دخلت لابسه مصايبه حالتي، لانه انا السبيطار اللي حليت فيه المخزن ملف كيقول لي ملي مشيت عندها كتقول لي كوثر كيفاش نتيا باقا كرشك كتجي عندي بكرشك، راه خاصك تكوني والده بجوج سيمانات. ملي مشيت قلتها لهم نهار اللي غندخل نولد فيه، علمتهم قبل عطاوني السبت، دخلت نهار عاشوره، كان عاشوره بالضبط، دخلت مع 8:30. كانت الام ضربت لي الوالده بيديها، كانت قالت لي بنتها انت راه عندها شي وحده كتحيد لها الغرز، سيري ورجعي. فعلا اختي ساكنه من وراها ومشيت عندها، فطرت جيت. دخلتني الام بلاصه ديال الولاده، ضربت لي الوالده بيديها. انا هاد الخطوه عمرني عرفتهم كيديروها في الولادات، تارثه فيا هاد السيده. ضربت لي الوالده، ملي سولتها قالت لي هاد الماء هو اللي حابس لك الوجع. المهم قالت لي انت انا غادا نمشي مع روضه، نخلي معك فلانه وفلانه. قلت لها واخا. مشات السيده، طرا اللي طرا، جات سيده اخرى الولاده ولدتني كاتبه، جات سيده اخرى هي اللي قامت بالدور ديال المراه حيت انا ولدتني الكاتبه، وجات سيده من الزنقه كانت خدامه في سبيطار الحومه اللي فتحت فيه الملف، عطاتني هي اللي خيطات ليا، وهي ما جات على 45 دقيقه حتى كان الاخوات كرموا فيا. سي نورمال، راه كرموا فيك الخوات كتجيك ايموراجي. انا ما نقاوني، ما قلبوا لي الوالده ديالي ما حتى شي حاجه، صافي جاتني ايموراجي، داوني خطر للسبيطار، الكلينيك لحوني فيه. منين عرفوا الوالده غتحيد هربوا وخلوني. ما حيلتي المصاريف، ما حيلتي، انا كنقولها وكنعاود نقولها، انا ما طلبت منهم حتى شي حاجه. منين عرفتوا ان داكشي طرا في البوطوار ديالكم، كان على الاقل تخلصوا توقفوا. انا راه الله كيسمح، انا اللي مشات لي والدتي ما عنديش مشكل، ولكن ماشي تسمعوا الوالده مشات تمشيو حتى نتوما. انا داك هو اللي خلاني ملي شفت راسي المصاريف وشفت راسي كل شيء والوالده محيده من الفوق، قلت اللهم نجلس ونفكر مع راسي. لان انا اللي خلاني ندعيها وهو ان شدت لي لي كارت ناسيونال ديالي انا وديال الطليق ديالي،
قالت لي تتخلصيني في الولاده. هنا فين فعلت وخرجت مشيت درت شكايه باغا تخلص، وقالتها لي قالت لي هادشي انت كتقولي بحال هكا باش ما تخلصينيش، انا ما غنعطيكش لي كارت ناسيونال تتخلصيني. صافي حاولت نلتجأ للقضاء لانه ما كيشوفوا الوالده بمعارفهم بالشخصيه زعما ديالهم راه معاهم احسن من الناس، بداكشي اللي كيديروا راهم احسن من كلشي وقادرين يوصلوا لكلشي. كيشوفوا الوالده صغيره شي حاجه بسيطه، انا كون حيدوا لي اللي يديها ونقدر نتنازل، ولكن باش تحيدوا لي الوالده ديالي راه تسببتوا لي في الدمار في المرض. انا حاليا اقسم بالله العلي العظيم عندي وثائق ديال الوراق ديال الطبيبه النفسانيه، الا ما شربتش الدواء كنبات نخمم وكنبدا نبكي، كنبقى مع راسي كنقول علاش زعما علاش يطرى لي هكا، راه حشومه علاش يتعاملوا معايا هكا. تسبوا لي في ازاله الرحم، ولكن هما عندهم بحال يحيدوا لي الزغبه من شعري، ما عندهم شي حاجه حيت عندهم النفوذ ديالهم، عندهم فيما حطوا يديهم ورجليهم كلشي واقف معاهم. فعلا انا كنت غادا زعما بنيه صافيه مع في المحكمه معوله عليهم بان غادي ينصفوني، من بعد ما تمت المتابعه ديالهم حتى كنتفاجئ المتابعه فيها الايذاء الغير العمد اللي بحد ذاته هو براءه. علاش زعما غير هما بالنفوذ بفلوسهم بكل شيء ليهم يديروا معاهم اللي بغاو، ولكن بجهد الله وداك الجهد اللي عطاني الله حيت انا ما كاذبه ما ظالمه بقيت مقايطله معاهم. عطاتني المحكمه درت خبره خلصتها انا من عندي 70,000 في الدار البيضاء بجوج خبراء محلفين، خرجت في صالحي. جات الخبره تقرير المحكمه غوتوا داروا يديهم في العافيه، طلبوا الطعن خبره مضاده، من حقهم القانون كيعطيهم بان يديروا خبره مضاده. واخا ملي مشيت درتها هما اللي خلصوها، مشيت الرباط درت الخبره كيجي التقرير ضدي 100%. المحكمه رفضت داك التقرير حيت مبني على اخطاء واخطاء كبيره، رفضت لهم الخبره، عرضتني على خبره، عطاتني خبره ثلاثيه، قالت لهم نعرضوا نصيفطوا السيده الضحيه الخبره ثلاثيه، حيحوا نوضوا الغوت، داروا صداع في الجلسه المحامين ديالها. فعلا داكشي اللي كان. النهار اللي كنشوف فيه التصويرات ديال النائب المعتقل حاليا اللي معتقل مع المتهمه، انا ما عجبنيش الحال حيت داك السيد كنت كنثق فيه وكنقول الله يخلي لك وليداتك، في الاخر غدرني. خرجت منها راه كنبكي كنغوت، هو اللي حطمني والحمد لله كاين سيدي ربي، هو حطمني وباعني والله خلصو في الدنيا قبل الاخره. 8 سنين الحبس راه ما ساهلاش عليه وعلى اللي بحالو في ذاك المناصب، لانه ربي كيخلص في الدنيا. انا ضيعني فعلا، ماشي ضيعني ما خديتش حقي، فعاود ما يدوز داك الشيء في عام داز في 4 سنين. هو حولوه المحكمه الزجريه ويديه بقات في المحكمه المحمديه، وبقى يعني الناس كلهم كيعرفوه هما كيتشاوروا معاه، يعني اللي كنمشي صافي داكشي بقى غادي. الحمد لله اللي كنت عندي واحد القضيه، واحد النائبتيه، واحد كاتب الضبط اللي كانوا فعلا ولاد الناس وبنات الناس كي عارفين الحق وعارفينهم ظالمين. اقسم بالله العظيم امام الطبق ديال هادو كلشي كان كينطحني، كلشي كلا عليا، كلشي ضيعني، كلشي باعني، وبقات القضيه بحال هكا. كدخل سي الحموشي نهار اللي بديت كنبكي وكنغوت، دخل سي الحموشي عطاني ندير خبره في المستشفى العسكري من بعد سنه وشهرين. تقاتلوا على ديك الخبره ما بغاتش دار في المستشفى العسكري عام وشهرين. كنمشي كيقولوا لي غدا، ما عرفتش دوك الناس علاش رفضوا الخبره، من ناحيه تجنبوا المشاكل، تجنبوا الصداع، تجنبوا كل شيء. ولكن اللي بقى فيا علاش منين تحيدت الخبره ديال المستشفى العسكري يعطيوني السبيطار المتهمه كانت خدامه فيه، وتقدمت بطلب تجريح مع اشهاد ديال واحد السيده كتقول انا اللي كنت حامله ببنتي وكانت كتشرف في هذه السيده المتهمه، هي اللي كانت كتشرف على الولاده ديالي. يعني هذا الاشهاد كافي باش نطعنوا في ذاك القرار. كلشي وليت كنخاف منه، كلشي. قلت لي انا اصلا ديك الخبره كنت رافضاها، ولكن نزولا
لدى رغبة السيد رئيس المحكمة هو اللي خلاني ندير زعما باش قبلت نديرها، اللي هو قال لي كوثر غادي القضاء غادي يحقق وغادي يدير زعما كل ما بوسعو باش غادي يبين الحق. ولكن رغم ذلك كان عندي تخوف، ولكن المعامله اللي عملني بها الطريقه باش هضر معايا حاولت انني نقبل قدامه. ما بغيتش بحال اللي كنقولوا ما غاديش نخسروا لي خاطرو. هاد السيده بحال ليا والدتي وغيصيفطوني للمحل اللي كانت خدامه فيه اكثر من 20 عام. اي واحد غيخاف على راسو، انا خفت على راسي. اليوم الجمعه، اليوم نهار الجمعه مشيت تقابلت مع المسؤول، اليوم الاثنين مشيت باش ندير الخبره، كنقول للسيده عافاك كندخل باش ندير الخبره، قال لي واش عندك شي وثيقه؟ وانا نرجع مع راسي، راجعت نفسي قلت فعلا ما عندي لا استدعاء لا والو، كيفاش هاد الخبره غادا دار؟ وانا الخبره جات في صالحي وقالوا لي لا الاستدعاءات كانت في واحد الاجل غير محدد، نقدروا حنا نقبلوها ونصيفطوا ونحكموا ونصيفطوا الملف للاستئناف، ولكن الاستئناف راه غادي يرجع لينا نعاودوا من ازيرو. هادشي غير في اجل غير محدد، فما بالك انا غيصيفطوني مصيفطيني ندير خبره وما كايناش استدعاء وما عنديش. كيقولوا لي انا غيكونوا 3 خبراء محلفين، كاينه وحده هي اللي كاينه وديما خدامه في ذوك المستشفى. يعني من حقي نخاف على نفسي. انا راه القضاء ثقت فيه، القضاء اللي ما كيعلى عليه حتى شي واحد زعما الا الله سبحانه وتعالى، وثقت فيه ونطحوني هما اللي يضيعوني. ديك الامبراطوريه اللي كانت عندنا في المحكمه المحمديه في الاول، العصابه المجرمين اللي كانوا عندنا في المحكمه المحمديه كانوا متفقين كيديروا كل شيء، واحد كيجيب الفريسه والاخرين كل شيء ياكل حقه. هما اللي ضيعوني، كل ما كنت انا ضيعه في حقي ما غيعطيهمش الايذاء الغير العمد، الإيذاء الغير العمد. وأنا عندي دليل بالشهود، عندي شهود، عندي تقرير خبرة في صالحي، عندي حتى لو تقرير خبرة في ضد الثاني هو بحد ذاته في صالحي، لأن المحكمة رفضته ليهم لأن مبني على أخطاء. أنا الطبيب اللي ما غنسمح لي حتى غدا أمام الله اللي في الرباط وما نسمحش ليه، وبغيت الله يبين لي في ولادو. هذاك السيد عطيته تحليله بالخطأ وعطيته ورقة ديال البناجة بالخطأ، كان درت عملية على عينية في الشيخ زايد وشدهم بالخطأ وبنى عليهم تقرير. يعني المحكمة داك الناس اللي كانوا عندي الله يرحم لهم الوالدين عرفوا كل شيء ورفضوها لهم. يعني علاش كيقلبوا؟ اشنو كيقلبوا هاد الناس؟ راه داك الشيء اللي عطاوه وداك الشيء اللي مدوه وداك الناس اللي خدموا وداك الشيء اللي طلبوا على قبلي باش يوقفوا معاهم كون خلصوا على الكلينيك، كنت غنتنازل وغنقول قدر الله هاد الشيء هو اللي بغى لي نحيد الوالده من الخير. انا كنقول اي حاجه من الخير من بعد، بالرغم ان بعض الناس يقدروا يعايروك بها، عندهم الوالده راهما واعرين غيعيروك بها، راه حيدتي الوالده، راه مشاتك الوالده. انا حتى لو تحيدت لي اليد والرجل كنقول الحمد لله ان الوالده تحيدات. ولكن واحد الناس عندهم واحد بحال بليزير ديالهم، شي حاجه زوينه في حياتهم، شي حاجه هو انهم يعيروا واحد الانسان فقد واحد الحاجه من الذات ديالو. وفلانه محيده الوالده، هي اللي محيده الوالده. انا شي حاجه عطا لي الله، واخا ما عرفت شنو، ما غنضاربش معاه، كنقول الحمد لله. ولكن حقي ما نضيعش فيه، كنحمد الله ولكن حقي هو اللي ما نتنازلش عليه. حيت سبوا لي في الطلاق في المرض ديالي. انا واش كاين شي واحد كيسولني انا باش كنعاني وانا باش كدوز؟ ما كاينش اللي كيسولني الا خوتي المغاربه اللي بحالي بحالهم اللي كيسولوا عليا، لا من برا لا من المغرب لا كل شيء. هذوك كنشكرهم وكنقول لهم انا الحمد لله مصبره راسي بكم انتوما حيت كتسولوا عليا. اما القضاء اللي كنت معولة عليه اللي كان قبل من دابا في المحكمة المحمدية انا متابعاهم في ولادهم، ما نسمحش لهم لانه هما اللي ضيعوني. انا تابعاهم حتى الغدا امام الله. اليوم في الدنيا اي واحد يدير اللي بغاه، ولكن حتى الغدا امام الله انا ما غندوزاش لهم. ولاد الناس اللي داروا فيا هذا الشيء
هاد الناس، لا هاد السيده لا بنتها لا الزوج ديالها لا الراجل اللي بعقله اللي حاجه تشبك في سيد النبي، حيت انا داعيه الام وبنتها والاب تفاوض معايا قلت لي لا تعطيوني الصراحه ديالي يا تبارك الله. انا غير مرتك تعترف، ما بغيت والو، ما بغاوش قال لي مرتي غتدخل الحبس لا تعترفات، قلت لي خليها في القضاء. حتى دابا المشكل ديالي هو في القضاء، خليه في القضاء. الحمد لله كنوجه واحد رساله شكر للسيد وكيل الملك من المحكمه الابتدائيه والسيد رئيس المحكمه، كنقول لكم الله يرحم الوالدين على المعامله على كل شيء. والمحكمه يلا ولا فيها واحد النور، ولينا داخلين بلا خوف من بعد ما كنا كنموتوا من المحكمه المحمديه. وانا باغا حقي، ما باغا حتى شي حاجه، ما كنبكيش ولا كنطلب شي واحد باش يعطيني شي حاجه ديالو، باغا حقي. وحقي اللي تعاملت معايا السيده الوكيله الله يحفظ لها وليداتها والسيد مدير الامن، حيت هو درت لي شكايه لا تفاعلوا معايا وجبدوا هذه المكالمه، تسجيل المكالمه بين هاد الاشخاص جوج الاشخاص غيعرفوا الحقيقه كامله. هذا هو الطلب ديالي. الطلب ديالي سيدنا اللي حاكم على هذه البلاد وحاكم في هذه البلاد، كنقول لك سيدنا انا مزوقه لك في صحيحتك وفي وليداتك، شوف فيا انا عييت من طلبك. والسي الحموشي كنقول لك الله يرحم لك مويتك، عييت من طلبك. انا نهار اللي قالوا لي مدير الامن دخل في الملف ديالك فرحت، عطى التحقيق، عطيت عاود تحقيق، حتى حاجه ما دارت والو. داك الشيء انا فيه بوحدي باقي بوحدي. والسي الداكي هذا هو رسالتي للسي الداكي السي الحموشي وسيدنا، حيت باسم جلاله الملك كلاو لي رزقي كاش كنقولوا في الجلسه باسم جلاله الملك نفتحوا الجلسه، وانا راه باسم جلاله الملك ضربوا لي كل شيء. انا راه ما كنقولش شي حاجه من عندي، راه المواطنين كاملين عارفين هذه القضيه. انا داك الامبراطوريه اللي كانوا كيفتحوا الملف اللي قبل ما يتحال على الجلسه كانوا كيقولوا، ولكن ضربوا لي حقي باسمك. لهذا كنقول لك شوف شي حل ديروا معايا، اعطي شي امر، اعطي شي تعليمات. انا رجايه فيك انت والسي الحموشي في سداكي، ما عنديش مازال شي واحد غنعول عليه. باش يوصلك جديد فيديوهات الانباء تيفي تابونوا معنا في لاشين يوتيوب وفعلوا الجرس.